مشغوله في هذا الصباح، الجو غزال والبحر هادئ، ونتمنى يعجبكم هذا الشيء هذا. حنا غنشوفوا البحر ونشوفوا كيفاش غندوزوا هذا النهار هذا. نتمنى يعجبكم هذا الشيء هذا. حنا عمرنا ما خرجنا هذا الحجر الصحي كله اول مره اليوم. نتمنى هذا الشيء تسمعوا مزيان. تمنيت نشاركوا معكم هذا النهار هذا، وانا غنصوركم الحمد لله كلشي مع العائله والباب وهذا الشيء اللي كاين. الكاميرا كيفاش بقات الناس. هاد الديور هادو تيتسكراو في البحر ديال بوزنيقه، بحر زوين هو وهذا نقي. الناس كاين شويه الطريق ولكن ماشي مشكل، زوين ونقي بزاف. البنات، هذا الواد اللي شفناه الصباح ها هو مشى، ما بقاش دابا. سبحان الله العلي العظيم، ما بقى فيه والو، غير شويه تماك. الصباح عرفتي كان عامر حتى لحد الحجر، دابا صافي مشى ما بقاش. سبحان الله، كل حاجه وكيفاش دار الله تعالى سبحانه. هذا هو اللي شفنا في الصباح. ها هو دابا 3:30 هادي ومشى ما بقاش. سبحان الله العظيم. نتوما كتشوفوا البنات عامر البحر، واخا هايج اليوم شويه. اللي كنا فيه ديال بوزنيقه كان هادئ، هذا شويه هايج. هذا في الطريق ديال بوزنيقه حتى هو عامر، حتى وقفنا فيه حتى هو عامر. نقرب لكم شويه باش تشوفوا. انا قرب لكم شويه، نتمنى يبان لكم هذا الشيء مزيان. هذا حتى هو كيتحسب على البحر ديال بوزنيقه، ولكن هذا صعيب شويه، ما فيهش العمل. هذا كيصيدوا غير الناس الحوت وداك الشيء. واحد المنظر البنات غزال، ولكن كنظن واقيلا ما غيبانش لكم مزيان.
عرفتي زوين بزاف، نتمنى يعجبكم. المهم شاركت معكم هذا النهير هذا. انا ما صورتش كلشي الطابله والعائله وداكشي، ولكن العائله شويه مخلطه وداكشي ما قدرتش نصور داكشي كله. المهم صورت لك ديت عليه. وكنشكر العائله اليوم اللي تجمعنا وجينا، واخا كورونا يعني غير الحباب وصافي ماشي بزاف، ما فتناش 5 د الناس. المهم حنا دوزنا هذا النهير هذا، ونتمنى حتى نتوما البنات دوزوه، والله يعاونكم في الصحه والراحه.